السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت يا ربنا من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا باسط لما قبضت ولا قابض لما بسطت. أنت المعز وأنت المذل وأنت النافع وأنت الضار. بيدك الخير كله وبيدك الأمر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد
وأنت على ما تشاء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خير الناس وأسعدهم وأكرمهم وأبعدهم عن معصية الله عز وجل، وأقربهم إلى طاعته سبحانه وتعالى، فهو خير من صلى وصام، وأطهر من حج وقام، وخير الناس وأتقاهم وأبعدهم عن الحرام، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإنه قد جرى السلف في تربية أولادهم وإصلاح ذرياتهم على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلقد نهل هذا الجيل الفريد من كتاب ربهم ومن سنة نبيهم صلى الله عليه وآله وسلم ما يكفيهم ويغنيهم عن كتب الآخرين وعن الذين تكلموا في التربية، فإن كل أصول التربية توجد في كتاب الله وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فالله عز وجل قال في كتابه: ما فرطنا في الكتاب من شيء. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو في آخر حجة حجها قرأ قول الله عز وجل الذي نزل عليه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فكل شيء موجود عندنا في ديننا، وكل شيء يوجد في إسلامنا، ولله الحمد والفضل والمنة. ينبغي علينا بعد هذا الكلام أن ننهل من المصدر الذي نهل منه السابقين الأولين، أن ننهل من نفس المعين الذي أخذ منه هذا الجيل الفريد مبادئهم وأخلاقهم وتعاليمهم، فربوا جيلا هو خير جيل على وجه الأرض. من الذي ربى الصحابة؟ إنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ومن الذي ربى أولاد الصحابة؟ تربوا على تعاليم المصطفى صلى الله عليه وسلم عن طريقه مباشرة وعن طريق آبائهم وأمهاتهم. فخير الآباء هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وخير الأمهات أمهات المؤمنين ومن على شاكلتهم من نساء المؤمنين. وتكلمنا في الجمعة الماضية عن أصلين من أصول التربية. الأول هو غرس التوحيد ومحبة الله ومحبة رسوله عليه الصلاة والسلام في قلوب ونفوس الأبناء، فنحذرهم من الشرك أشد التحذير، كما قال ووصى لقمان ابنه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. والله عز وجل حكى لنا عن وصية يعقوب لأولاده، ووصى بها يعني بكلمة التوحيد، ووصى بها يعقوب بنيه: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت؟ ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه: ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا، توحيد، ونحن له مسلمون. فالابن على ما كان قد عوده أبوه. فتكلمنا عن هذا الأصل
الأصل وهو غرس التوحيد ومحبة الله ورسوله في قلوب ونفوس الأبناء، هذا سبب عظيم وكبير من أجل إصلاح الزوجية. ثم تكلمنا بعد ذلك عن أصل آخر وهو تعليم الولد الصلاة فرضا ونفلا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء 7 واضربوهم عليها وهم أبناء 10. وقال أهل العلم بأن الولد الذي لا يصلي لا يؤكل ولا يشارب، لا تأكل معه ولا تشرب معه ولا تجلس معه، واهجره من أجل أن يرد إلى رشده ويعود إلى الصلاة. وخلاصة القول الذي ختمنا به الكلام: يجب تعليم الأولاد كل ما يشتمل من أمور البر والخير والأعمال الصالحة، من صيام وحج وزكاة وبر وخير وغير ذلك من الأعمال الصالحة، كما ذهبت المرأة التي حجت مع النبي عليه الصلاة والسلام ومعها طفل صغير، فرفعته بيدها وقالت: يا رسول الله ألهذا حج؟ قال: نعم ولك أجر. معنا اليوم بمشيئة الله عز وجل أصول أخرى من أصول التربية تؤسس عندنا فقه تربية الأولاد. فخير ما يربى عليه الأبناء هو تعليم حسن الخلق، أن تعلم ولدك أن يكون أخلاقه حسنة، لا تعلم ولدك السباب والشتم فيخرج سليط اللسان بذيء اللسان، ألفاظه سيئة بذيئة. لا تعلم ولدك سباب أمه، فإذا سب أمه أمامك تفرح وتضحك لفعله، وهذا فعل الجهلاء الأغبياء. فالوالد الجاهل يترك فرصة لولده حينما يسب أمه أمامه ويضحك ويفرح به. وكذلك المرأة الجاهلة ينبغي عليها أن لا تترك فرصة للولد وهو يسب أباه، لابد أن تزجره وتنهره، فإن هذا له أثر عظيم وشأنه خطير على الوالد وعلى الوالدة. وينبغي علينا أن نعلم أولادنا احترام الكبير واحترام حق الكبير، فيجب أن تعلم ولدك أن يحترم الذي يكبره، وإذا رآه واقفا وهو جالس فليقم وليجلسه، وإذا رآه فليبدأه بالسلام. والنبي صلى الله عليه وسلم رسخ كل هذا في الصحابة وفي أولادهم. قال صلى الله عليه وآله وسلم: ليس منا من لم يوقر كبيرنا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: لقد رأيتني الليلة وأنا أتسوق بسواك، معي سواك وأريد أن أعطيه لصغير، فقيل لي: كبر، يعني أعطيه لكبير. وجاء رجلان إلى النبي عليه الصلاة والسلام، فبدأ أحدهما يتكلم وكان هو الأصغر، فاستوقفه النبي عليه الصلاة والسلام وقال له: كبر كبر، يعني الكبير هو الذي يتكلم. هذه أصول لابد أن تعلمها للولد، لا يتكلم قبل أن يتكلم الكبير، ولا يعتدي على حق الكبير في جلوس أو قيام أو كلام أو فعل أو تقدم في أي شيء. لابد أن يظهر كل التوقير والاحترام والأدب مع الكبار. هكذا تربى أولاد الصحابة على هذا المنهج. وينبغي عليك أيضا أن تعطي لولدك الحق الذي شرع له. النبي صلى الله عليه وسلم بين هذا الحق ذات يوم وهو جالس، وكان يجلس عن يمينه غلام ويجلس عن يساره أقوام من كبار الصحابة، وأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بشراب، فلما أراد أن يعطي بعده ليشرب
من بعده ليشرب، نظر عن يمينه للغلام واستأذنه وقال: يا غلام، أتأذن أن أعطي كبار القوم قبلك فيشربوا؟ قال: لا يا رسول الله. سبحان الله، هذا أدب، هذا الولد مؤدب معلم، هو يقصد مقصدا آخر. أتأذن أن أعطي الذي عن يساري أن يشرب قبلها؟ قال: لا يا رسول الله، لا أريد أن أؤثر أحدا يشرب مكانك أمامي قبلي، لا أريد أن أؤثر أحدا يضع شفتيه مكان شفتيك قبلي، لا يا رسول الله. فأجابه النبي عليه الصلاة والسلام وأعطاه ليشرب. هذا حقه، ينبغي أن تعطي للولد الحق الذي شرع له. الذي يشرب أولا هو الذي على اليمين، ثم بعد ذلك بالترتيب أو الذي على اليسار. والنبي أعطاه حقه ولكن استأذنه، وإذا لم يأذن ليس بمعتدي وليس بقليل أدب، وإنما هو أخذ حقه، وحق له ألا يؤثر أحدا وألا يقدم أحدا على نفسه أن يشرب مكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حقوق يجب أن نتعلمها لكي نستريح بعد ذلك. فما شرد الأبناء وما سلكوا سلوكا سيئا إلا بتخلينا نحن عنهم وعن تعليمهم وعن توجيههم. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا بين لنا أن من حق الطفل إذا مرض أن نزوره وأن نعوده ولا نستصغره. فلقد سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن ولد صغير وكان ابن يهودي، وذهب إليه وطرق الباب، فخرج اليهودي وقال: ماذا تريد يا محمد؟ قال: أين ولدك؟ قال: هو مريض. قال: أتأذن لي أن أزوره؟ انظر، إذا كان عندك ولد وجاء صديقك الأكبر أو جارك الذي هو في مثل سنك وجاء إليك ليزور ولدك، انظر إلى شعور الولد وفرحته بهذه الزيارة، ويا حبذا لو اصطحب أو أخذ معه هدية صغيرة للولد. انظر كيف يكون شعور الولد. النبي صلى الله عليه وسلم دخل في هذه المشاعر والأحاسيس ونزل إلى نفسية الطفل وعقله وكيانه. والطفل ابن يهودي ليس ابن مسلم، لكن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يربي الأمة أن يحسنوا في تربية الأطفال. فإذا سلك الأطفال مسلكا مستقيما صار المجتمع كله مستقيما. أتأذن لي أن أزور ولدك؟ قال: تفضل يا أبا القاسم. وكانت اليهود تعرفه، وكان اليهود يكنونه بكنيته وبأحب الأسماء إليه يا أبا القاسم. فلما دخل النبي عليه الصلاة والسلام نظر للولد وقال: يا بني قل لا إله إلا الله. فنظر الولد إلى أبيه فقال الرجل: أطع أبا القاسم يا بني. فقال الولد: لا إله إلا الله، فخرجت روحه إلى بارئها. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: الحمد لله الذي أنقذه بي من النار. صلى الله عليه وآله وسلم، صاحب القلب الرحيم، صاحب الخلق العظيم. ينبغي علينا أيضا أن نعلم أبناءنا أصلا آخر من أصول التربية، وهو تعليم الأولاد آداب الطعام. ألم يقل نبينا صلى الله عليه وسلم للغلام الذي كان يأكل معه وكانت يده تطيش في الصفعة كلها، قال: يا غلام إذا أكلت فسم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. بل جلس النبي عليه الصلاة والسلام ذات يوم يأكل فرأى جارية تجري نحوه كأنها تدفع دفعا، كأنها مدفوعة، وأرادت أن تضع يدها في الطعام، فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم يدها وأبعدها.
وهو أرحم الناس بالخلق صلى الله عليه وآله وسلم، أرحم الناس بقومه وأمته، فأبعده. ثم جاء غلام صغير كأنه مدفوع دفعا وأراد أن يبطش بيده في طعام النبي صلى الله عليه وسلم، فأبعد النبي يده، وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده إن الشيطان جعل يده في يديهما يدا في يد. معنى الكلام أن الشيطان استحل بهما الطعام ودفعهما دفعا حتى يضع يده مع يديهما فيدخلها في الطعام، فزجرهما النبي عليه الصلاة والسلام وأبعد يدهما لكي يعلمهما: فلا يجلس ولدك معك على الطعام إلا بآداب الطعام، أن يجلس بأدب، ألا يأكل حتى تأذن له، ألا يأكل إلا أن يسمي الله على الطعام. فقال النبي عليه الصلاة والسلام للغلام: لا ينبغي لك أن تأكل طعاما لم يذكر اسم الله عليه. لا تخجل من هذا الأدب، بل علمه لأبنائك، ولا تترك لهم الأمور يأكلون كما يشاءون وتذهب أيديهم وتأتي وتروح في الطعام كيفما يشاءون، فإن هذا سلوكا سيئا لم يرضه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأطفال أمته. أيضا من أصول التربية تعليم الأولاد الاستئذان، وهذا أصل عظيم غفل عنه كثير من الناس، بل أهمل الناس العمل به، وهو موجود في كتاب الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم، يعني الأطفال، 3 مرات، أن يستأذنوا 3 مرات. وبين القرآن المواضع التي يستأذن فيها هؤلاء 3 مرات: من قبل صلاة الفجر، وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة، ومن بعد صلاة العشاء، 3 عورات لكم. فلا بد أن تعلم ولدك كيف يستأذن، وأن يستأذن في هذه الأوقات بالذات، بل في جميع الأوقات التي تكون أنت وأمه في غرفة واحدة، حتى لا تقع عين الطفل على صورة ترتسم في ذهنه فيخرج بعد ذلك يطبقها مع أخته أو أخيه أو مع الآخرين. نحن نريد أن يكون ذهن الطفل نظيفا لا يدخل فيه صورا ولا مشاهد سيئة تلوث عقله وفكره وتفكيره. ويترتب على هذا أن نبعد أولادنا عن كل ما يثير شهواتهم أو يرسخ في عقولهم وفي ذاكرتهم مناظر قبيحة تفتح عليهم باب الشهوات. وإذا فتح باب الشهوات على قلب الإنسان صار القلب فارغا والعياذ بالله، يستقبل كل رذيلة وكل معصية. فتجنب أولادك المشاهد البذيئة من أول التلفاز الذي نفعه أدنى وأقل بكثير من مضاره وأضراره، ومن الأجهزة الذكية ومن الوسائل الحديثة التي حدثت في زماننا وظهرت بل جننت الأولاد والأطفال. يعني سبحان الله، في الزمن القديم كان الرجل ممكن أن يبلغ 50 عاما ولا يستطيع أو يعرف أن يستخدم الكمبيوتر. كان إذا أمسك في يده هاتفا يعني متقدما شيئا لا يستطيع أن يعرف كيف يستخدمه. اليوم تجد الولد يمسك الآيباد والآيفون وما سبحان الله العظيم، ابن 2 سنين ترى منه العجب
هو يستعمل الأجهزة الذكية، يدخل على كل شيء، سبحان الله العظيم، بل يخفي أشياء ويسيفها يسجلها حتى يعود إليها بعد ذلك. يعني أطفال، يعني نسأل الله عز وجل أن يحفظ أولادنا أولاد المسلمين. خطر عظيم جدا. هذا الجيل جيل مسكين، جيل التقدم والتقنية والأجهزة الحديثة، ومع تخلينا عن المعالم والأصول والمبادئ والقيم والأخلاق سيخرج جيلا مضروبا ضربا تاما لا تستطيع أن تنصر به أمة، ولا أن تطرد به عدوا، ولا أن تقيم به حقا، ولا أن ترد به باطلا. جيلا مهزوما هزيمة نفسية قبل الهزيمة الفكرية والعقلية والبدنية. وعجبا لأمة ضحكت من جهلها الأمم. فينبغي علينا أن نجنب أولادنا كل ما يضرهم ويلوث أفكارهم، بل ينبغي علينا أن نعلم أبناءنا معالي الأمور. النبي عليه الصلاة والسلام في مجلس جلس فيه عبد الله بن عمر وكان غلاما صغيرا، فسأل النبي عليه الصلاة والسلام سؤالا للصحابة وقال، سأل النبي عليه الصلاة والسلام سؤالا وقال: ما هي الشجرة أو ما الشجرة التي مثلها مثل المؤمن؟ جعل الصحابة يفكرون في الأمر طويلا. قال عبد الله بن عمر: لقد وقع في نفسي أنها النخلة، ولكن أردت أن أهم وأتكلم فنظر إلي أبي فجلست. فقال النبي عليه الصلاة والسلام بعد أن نظر في وجهي: إنها النخلة. غمست أبي وقلت: يا أبي، والله لقد وقع في نفسي أنها النخلة. قال: يا بني، والله لو كنت وقفت وقلتها لكان أحب إلي من حمر النعلة. فخور بولده على أنه فطن لشيء سأل به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عمر هذا كان ابن 14 عاما، ولما بدأت غزوة أحد وبدأ الناس يترشحون إلى الخروج في الغزوة، خرج عبد الله بن عمر وهو عمره 14 عاما، فرده النبي عليه الصلاة والسلام لصغر سنه. جاء في العام الذي بعده وقد بلغ 15 عاما، فقبله رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان يقاتل ويبارز بين كبار المجاهدين والفرسان رضي الله عنه وارضاه. ما ينبغي على الآباء أن يربوا أولادهم عليه. ينبغي على الآباء أن يربوا أولادهم على العدل والتسوية بين الأبناء. لا أقصد العدل والتسوية بين الأبناء الأولاد والأولاد الذكور، بل أقصد العدل والتسوية بين الجميع وخاصة بين الولد والبنت. ذهب بشير بن سعد رضي الله عنه وأرضاه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال: يا رسول الله، إني نحلت ابني نحلة، يعني أعطيته هدية خصصته بها. قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن نظر إليه: وكل ولدك أعطيته هكذا؟ قال: لا. قال: اذهب عني فإني لا أشهد على جور. المسائل القلبية التي تتعلق في قلب الأب والأم وزيادة الحب لأحد الأولاد هذا أمر قلبي، لكن لا بد أن تحجمه، لا بد أن تخفيه ولا تظهره. فما أوقع يوسف عليه السلام في الحرج من إخوته إلا بعد أن أظهر يعقوب عليه السلام محبته ليوسف أكثر من إخوته. قال تعالى على لسانهم: إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. لمجرد أنه أظهر كثير حب
لولد من أحد أولاده راحوا يتوعدونه بالقتل والاغتيال. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. فينبغي أن نربي أولادنا وأن نعدل بينهم وأن نسوي بينهم في جميع الأمور وأن لا نفرق بينهم حتى لا ننشئ بينهم أو لا نزرع ونغرس فيهم الغل والبغض والكراهية بينهم. أسأل الله عز وجل أن يربي لنا أولادنا وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. آمين آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Praise is due to Allah Azza wa Jal alone. We praise Him, we thank Him, we seek His forgiveness, we seek His guidance, we seek His refuge by Him from the evil of ourselves and from the evil of our actions. Whoever Allah Azza wa Jal guides there, no one will misguide. And whoever Allah Azza wa Jal will let astray, no one will guide. I bear witness there's no deity worthy of any worship except for Allah Azza wa Jal alone, with no partners. And I bear witness and testify that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his slave, his servant, and his final messenger. We are still in the topic of the children's discipline, which was started a few weeks ago. As we mentioned last khutbah, the foundation of children's discipline and the source of it has to be from the Quran and Sunnah. Islam is our way of life. Allah Azza wa Jal said in the Holy Quran, we have neglected nothing in this book. So our source of and our guidelines, they have to be from the Prophet sallallahu alaihi wasallam guidance and from the Holy Quran. As we mentioned last week, the first foundation for the children's discipline is to teach the children, or to instill in their hearts, the oneness of Allah Azza wa Jalla and the love of His Messenger. Also, we talked about the importance about being the role model for the children in the act of worship, especially and specifically, first of all, is salah, prayer, and then be the role model for them among other actions of worship, fasting and hajj, etc. Our topic today is to continue about this topic of children's discipline. One of the major aspects that the children should be raised upon is the great manners. We should raise our children according to high standards. We should keep them away from the trivial stuff, trivial matters, and what bring the anger of Allah Azza wa Jal. Unfortunately, some ignorant parents, for instance, ignore this aspect. Some parents would smile and laugh when the child curses his father or his mother. This is something that we should make sure not to let go. One of the principles to teach our children upon is the respect of the elderly. The Prophet ﷺ said in one hadith, he is not from among us who does not respect his elder, and he is not kind to his younger, and he does not recognize the right of scholars. Raising the children on this aspect or this high manner is a great way to follow the footsteps of the Prophet ﷺ. We should teach our children that the elderly have rights upon us. If a younger person pass by an elderly, the younger should start with salam.
If a younger person is in public transportation or any other similar situation, the elderly has the priority. That's the teaching of the Prophet ﷺ. We should teach our children how to be generous and kind for our guests. One example that Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu used to teach his son Abdul Rahman to be the servant for his guests, to check on them and make sure they are comfortable. Very important aspect for us as parents is not to ignore the rights of the children. As the children or as any child has duties, also the children have rights to be fulfilled. The Prophet ﷺ did not ignore the rights of the children. An important hadith about this aspect was narrated that the Messenger of Allah ﷺ was offered something to drink. He drank of it while on his right side was a boy, and on his left side were elderly companions. When the Prophet ﷺ acknowledged the boy on his right side, he said, "May I give this," meaning the drink, "to the elderly people first?" And the boy said, "By Allah, O Messenger of Allah, I will not give up my right to share from you to somebody else." The child was smart enough to not let anybody else drink right after the Prophet ﷺ from the same cup from where he drank. And the Prophet ﷺ acknowledged his right and he gave the drink to him. It's important to teach our children about how to protect secrets or privacy. An example from this that was narrated that Anas ibn Malik radiyallahu anhu said that the Prophet ﷺ confided to me a secret which I did not disclose to anybody after him. He was a boy at that time, and he said that Sulaym asked me about it and I did not tell her about it. So it's very important for the children to know their limits, not to spread the words about what's going on inside the house, not to spread or propagate any secret they are not supposed to disclose. The Prophet ﷺ talked about many etiquettes and behavioral that we need to teach our children about. The Holy Quran as well did address these aspects in multiple verses in the Holy Quran. The children should be taught that they should talk in a soft way, in a soft voice, not to be loud or make noises. Allah Azza wa Jal mentioned, as we talked in the last khutbah in Surah Luqman, that Luqman was calling his son about different kind of etiquettes, and he mentioned this verse. The translation of the verse and that was narrated on behalf of Luqman, telling his son, "And be moderate in your pace and lower your voice. Indeed, the most disagreeable of sounds is the voice of donkeys." Another aspect of etiquette is to teach our children and raise them upon the sunnah of the Prophet ﷺ when it comes to food, eating and drinking. There is hadith in which
the Prophet ﷺ taught one of the boys about one important aspect of etiquette when it comes to eating and drinking. Umar ibn Abi Salama reported that I was under the care of Allah's Messenger ﷺ, and as my hand used to roam about in the dish, he said to me, "O boy, mention the name of Allah and eat with your right hand and eat from it and eat from what is near to you." Those are some of the etiquettes that we should raise our children upon. Another aspect for children to know is the importance of the privacy. That was mentioned in the Holy Quran in one long verse. Allah Azza wa Jal said in the Holy Quran, in what can be translated, "O you who believed, let those whom your right hand possess and those who have not reached puberty among you to ask permission of you at 3 times." So there are 3 times that children or whoever in the household they should be aware of not to interrupt or violate any privacy. And that was mentioned in the Holy Quran. Those 3 times were listed as before the dawn prayer, and when you put aside your clothing for rest at noon, like nap time at home, and after the night prayer. The verse continues to say, "There is no blame upon you nor upon them beyond these periods." About privacy, this is important for the child not to be exposed to some scenes that they are not appropriate for his age. That's the main reason when we talk about this aspect. Unfortunately, the current media and technology has exposed our children to different varieties of scenes they are not supposed to see. And that's our role as parents, is to have very tight control for these media or devices and technology, which apparently the harm exceeds their benefit. So we can take the advantage of these devices as long as we have tight control on what our children are raised upon or exposed to. Finally, our responsibilities as parents is to be fair and treat all the children, regardless of their gender or regardless of their age, in a fair, equal way. One of the men came to the Prophet ﷺ and he said that I gave a gift from me to one of my sons. And the Prophet ﷺ asked him, did you give the same for all of your children? And the answer was no. He said, the Prophet ﷺ said, I do not testify on something unfair or injustice. So it's okay to have more love in your heart, but that should not be revealed for your children, or not to be manifested in materialistic way. Allah Azza wa Jal has control of our hearts. We may not have the full control of that, but we should not make this discrimination obvious for children. May Allah enable us to raise our children according to the Quran and the Sunnah of His Messenger. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا.
أسأل الله العلي القدير أن يحفظ علينا إسلامنا. اللهم احفظ علينا إسلامنا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم رب لنا أولادنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين. آمين آمين. وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استقيموا استووا اعتدلوا يرحمكم الله. تراصوا واخلصوا النية لله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.